Okay hello شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ معكم عمر، واليوم رح نلعب لعبة Deer Simulator، قصدي Deer Simulator. وهلا بدنا نبلش. Okay، أنا يا شباب هون play روبوت. شو صار؟ What؟ شو هاد شباب؟ شباب شو هاد؟ شوفوا، هو اسمه بالعربي غزلان عادية للغاية، بس أنا شايفة عادية كتير للغاية، مو للغاية بس. شوفوا عم شربة مي. What؟ لحظة شوي، هذا شده كتير بيوقع. خلص رجع، رجع وقع حبيبي، رجع. هلا عنا شو؟ هلا عنا هون start. تمام، نحط start. وهاي الطوبة اللي تربته هاد شباب. Okay عنا okay عنا هاي نطة، عنا هاي رفسة، ضرب ضرب. Okay وي وي شباب، النطة كتير عالية تبع الغزال. Okay علقنا شوي. هلا انا شفت قبل شوي بقرة كبيرة. اوه شباب، طيارة محطومة، محطومة محطمة شباب. تعالوا نروح نتفتش شباب. يعني هل انا عبارة عن غزال ولا شو؟ ما في شي. شو هاد؟ لحظة شوي، لقيت مسدس. Shit شباب، محارب. Okay هلا شو يعني؟ هلا انا بقدر اضرب يعني بالمسدس ولا شو؟ شباب في اشياء هون لونها زرقاء، تعالوا نروح نشوف. شو ها؟ لازمني ادوات. Okay عنا الزر الثالث، شو بيعمل؟ بيحولنا غزال خارق. شباب نتحول لغزال خارق. شو هاي؟ ييه، ليش ما بقدر ادخل؟ شباب الظاهر اللعبة فيها مهمات. يا شباب شوفوا هاد الديناصور الطائر. شباب الأهرامات. ايه أهلين طيارة. شباب لمست الطيارة. نشوفي شو محاربة. تعالوا وين شباب؟ ما في شي شباب. في هنيك أشياء يابانية. أوه شباب هنيك كمان في أشياء. شباب كل مكان في أشياء. What شباب، مشكلة منظرنا بضحك. شو هاد؟ شو صار يعني هلا؟ نكبس هاد كمان، ما عم يصير شي. هاد شو؟ شو هذا؟ تعال حبيبي تعال، بدي اضرب. تعال. شو هذا؟ لحظة تعال نرجع غزال عادي. شو هي ايد؟ صرت بقدر احمله. تمام شباب. شباب شوفوا القنفذ اللي على البناية. واروح. شوفوا لوين لحشناه. واحد قرن مسكين. شباب تعالوا نروح. تعالوا نروح لعند هاد. Okay لحظة شوي. لا يا اخي وقعنا. لا صراحة يا شباب اللعبة صعبة، انا مالي عرفان اصلا. شو هاد؟ حصان بقدر اركبه؟ شباب كأني بقدر اركبه. اركب اركب، خلص اركب. اسف اسف اسف، عادي اول مرة بتشوف غزال بيركب حصان. يلا امشي امشي، ابركادبراك، نط. الله عليك نط حبيبي. شباب عنا التفتر كمان جاهز. شباب دغري صرنا غزال المحارب. وهلا بدنا نكمل المهمات اللي هن ما بعرف اصلا شو بدنا نعمل. شو هاد شباب؟ انا ما بعرف عن جد، ما بعرف اللعبة شلون بتنلعب. لحظة شوي، خلص ميل، امشي، نط نط. لازم نروح لعند هذا الزلمة وهاي السمكة. خلاص انزل انت فاشل. شو هالزلمة؟ لحظة شوي. ايه شو؟ بقدر ركب عليها هدول اشياء. لحظة شوي. شباب شباب شمالها هاي؟ شو هاد؟ تعالوا نشوف قصة السمكة هاي. بقدر اركبها. هلا صرنا متجولين حرين. شو فيها هاي؟ جنت شباب، صارت تلحقنا. اوه السمكة سريعة. لا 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 لحظة شوي، ما عم تمشي مثل ما بدي هاي. نمشي لقدام، تعالوا نشوف شو بآخرة المحيط. رحلة وهي الإنسان الغريب. ما في أشياء هيك جديدة مثلا هنيك؟ إذا حضرنا البحار السبع شلون نط؟ أوه نطت سمكة. في ضرب؟ ما في ضرب. شباب زدنا سرعة، يلا كفو. بعدنا عن كل مكان. أنا برأيي ما نبعد كتير. خلاص رجاع. شو شباب في ضبية هون؟ مدري شو هذا المكان. على كل حال شكرا على التوصيلة. اركض عليك. كمان وحيد القرن. شو هذا اصلا؟ علقت شباب، علقت. الزر ما ينكبس كمان. شباب اللعبة غريبة. وات؟ في بقرة، في بقرة عملاقة. خلينا نروح عند البقرة، بركي بناخد لنا شوية، اخ، شوية حليب. oh man شباب صارت الشاشة سودا. طبعا انا اسف على هذا الشي، وخلال 3 ثواني رح اكون صلحت لكم هذا الشي، لانه 1 2 واقل من 3 ثواني حتى كنت مصلح لكم. okay شوفوا شلون يا شباب، عنا هون البقرة العملاقة. شوفوا شلون، وهون عنا شي عم يطلع. شو هاد؟ مفتاح؟ مفتاح شباب، كأنه مفتاح. شو reset؟ شو reset شباب؟ شو هاي بقرة؟ okay ما فهمت شي. بس شباب امرنا لله. Two player. Okay تمام، ما فهمت شي. Okay شو في كمان شباب؟ ما فهمت شي انا. ها صار دوري. تمام okay شو يعني؟ Okay okay ما فهمت شي، بس يلا عم نلعب مع البقرة. ان شاء الله بناخدها من هالمفتاح وبنتخلص من هالعذاب. شباب عم نحشي بقر، انا خايف نحن نتحول لبقر. ياه، شو صار؟ اخدنا المفتاح؟ شو صار؟ شوفي، ما فزنا يا بقرة. قلولنا ليش؟ ليش ما فزنا شباب؟ ما عطوني شي، ما في شي شباب، ما في شي. لحظة خلينا نسرع شوي. شو السمكة يا شباب؟ كمان هاي بدنا مفاتيح. شو بتصير شباب؟ كله بده مفاتيح. لحظة تعالوا نعطي راس بركي بتنفتح. okay في شي تفجر. فجر معلم. عنا هون هي إكمال الطيارة شباب. شباب في شي، شو هاد؟ شباب صرنا خطيرين. اوه جيبوا لنا اي شي بنذبحه شباب. و pistol تاني شباب. لحظة لحظة شوي. خلص آسف آسف، بس استنى شوي ننط هيك. تمام ناخد ال pistol هذا. هو لأنه عنا ما بنقدر ناخد كمان. okay شباب، عنا هنيك أشياء بالأرض. شو هاد؟ شو هاد شباب؟ لحظة شوي، قوم ناخده. ما بده يتاخد. وهاد لحظة، ما بنقدر نطلب هون هيك وحدة. صراحة أنا ما فهمت شي، يعني اللعبة معقدة، أنا ما فهمان شو بدي أعمل شباب. لعبة غريبة. هنيك في، لا ما في شي. هذا إنسان، تعالوا نسأله نشوف. خلاص سوينا غزال. شباب القصة غريبة لأنه هذا ضل عم يطير فوقنا. طب شلون بدنا نجيبه نحنا؟ تعال هون، تعال حبيبي تعال، وين خايف؟ بضل بيتجول هاد طول الوقت. بس لما ناكل قتلة امشي. هروب خويف. الحمد لله ما خويفين. okay شو هاد؟ كيف نطلع على البناية؟ فوق البناية في شي اكيد لازم نطلع عليها. لا لحظة لحظة شباب، عن جد لازم اطلع على فوق البناية، فوق البناية، لانه انا واثق انه في شي، واثق 100%. بس بقدر اضربه المبنى، بقدر اضربه. لحظة شوي، ما عم يضرب المشكلة، ما عم يصير شي. لازم ننط النطة القاتلة. شباب ما بقدر نط انا فوق هاد كله. لحظة اذا طلعت انا فوق هاي، بس هاي. لحظة شوي، تعال هون، لازم اطلع فوقها. okay okay كان صفيان شوي. شباب هذا اللي عنا عدوات نحنا بنساوي الناس غزال، هذا عديناه وما عاد. okay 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 هلا بنقدر ننط هيك. تمام تمام، هلا بننط كمان وحدة. لا هون ضربنا ضربنا من بعد شوي. okay من هون بننط، بنعطيه وحدة، ما بنقدر. طب من هون من الزاوية يا شباب. من هون، من هون، خلص من هون. بس فوق أنا في هي ما بزبط يا شباب. الشغلة صارت خطيرة يعني، لأنه صرنا غزال عم يتسلق بناية. كنا رح نطلع شباب. يلا عادي، نشوف لنا من طريق تاني. من هون لا، لحظة شوي، هذا بيلحقنا، هذا ما بنقدر نستفيد منه شي. تعال تعال لك عمو. شو بنقدر نعمل معه؟ بس شاطر يرقص صح؟ بس شاطر يرقص بلعبة غزلان عادية للغاية. يعني قديش ما شفت أنا بحياتي غزلان عادية مثل هاي الغزلان، ما شفت ولا رح شوف. نط. شباب طلعنا للطبق الثاني، ظاهر من هون أسهل. نط. لا هون ما طلعت. نط. لا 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 لا، نط. لحظة، لازم أكون أنا مجهز حالي. يعني أنا واقف هون، نط. مدري ليش حاسس حالي عم بلعب فورتنايت، مع إنه ولا مرة بحياتي لعبتها. يلا حبيبي، يلا يا معلم. ايه ايه، خلص خلص خلص، الشغلة صارت سهلة شباب، رح نوصل لفوق. لا لا، نط. لا لازم نعلق قبل شوي، مثل قبل شوي شلون علقنا لازم نعلق هلا كمان. لا يا عمي علق، خلص علق علق، تمام علق. لا شباب كنا فوق على القليلة. لا نزلنا كل شي شباب، بدنا نرجع نطلع. بدي اطلع عليها يعني، بدي اطلع. لحظة شوي، تعال. هذا اللي ما بيفيدني بشي هلا قاعد عم يركض معي. اطلع على هاي شباب. خلص عرفنا، عرفنا من وين، عرفنا كيف. okay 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 okay، من هون بتنط هاي النطة. تمام شباب، في طيارة اخترقت المكان، بعدين بتنط نطة تانية. ايوه بتتحول لا لحظة لحظة، ما بننطر. نوقف هون. لا لا لا، لحظة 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 شوي، ما بدي هاد الغزال، أنا بدي هاد الغزال. نط، بدنا نعلق، أنا بدي أعلق شباب. مننط هيك. لك لحظة شوي، بضل بكبس راس أنا. لا شباب، طلع لفوق مستحيلة، خلاص بطلنا نطلع. بس شباب أنا بدي أعرف شو في جوا. طلعوا شلون في حماية، شلون بدنا نشوف شو في؟ هذا غير مكان. أنا وين؟ أنا حاليا فوق المدرسة هاي، مدري شو هي، كأنه في هليكوبترات. ما عم بقدر فوت، مكان مغلق. شباب سيف كتانا، شباب شلون بدي اخده؟ شباب سيف شلون بدي اخده؟ معقول هذا نفسه اللي فوق بيكون؟ اوه هون شباب في شي، في شي، في لعبة، في لعبة يا شباب، تعالوا نلعبها. ايه توست. okay انا هون رح اكون الغزال المشوي، الغزال المحمص، وراح اتحول لتوست okay شباب انا شقفة توست، توست القبضاي. لا بدي ارجع توست، لحظة شوي. خلص تمام skip. شباب انا توست، توست بيك. هلا معلم، هلا يا بوي، التوست اسطورة. تعال حبيبي تعال، انت شو اسمك انت؟ بيكون فارة مدري شو. فارة شو عم تعمل على العمارة يا فارة؟ على العمارة حبيبي. شباب اللعبة صارت مجنونة. شباب شوفوا شلون صرنا. شباب اللعبة غريبة. لحظة شوي حاج تنط. لا خليه غزال. تعالوا يا شباب ننهي الحلقة لأنه صارت 20 دقيقة. وشباب معكم مستر توست، ومع السلامة.